بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ايثماس ويثمام نيمات جيم كيمكون امكان ان شاء الله نهار قنعقب داكيكم عاون راكم ان شاء الله يجي نصوبا ان شاء الله نرخوضات ولكن سيجن طريقه نظني تاوي شي حاجه نقامبا. يلا بسم الله ان شاء الله راكم دول المقادير راكم دمر المقادير من تاوي منايا الزيت دائما اقديني لاصوص طوماط رمراح اجن نقراص نشري جن بويرو مرازال اجن بويرو وقت مغيا بويرو غنغدانيتين مع قنوس ذر كرافس قصف مرة مخلطين مع قنوس بالكرافس غنغدا شي حاجة نقامبا غنغدا اجن بطاطات قصفتها مية مزيان اجن بطاطات قصفتها مزيان غنغدا نيتين اثنين تخي الزوثين قصفتها كيف غايدا اجن تفرفتش التمر ربيع غايدا اجن تبسطش غايدا ناين قيو عندي الشاث غايدا بطاطا ذا حوريت نقالز نشين مونياتو بطاطا ذا حوريت بطاطا ذا ميزيت ثمانية يتحداجي. السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا جيت نقول لكم المقادير. عندنا هنايا زيت البلديه، لا طوماط هيدا، لا صوص يعني، عندي الملحه، بويرو، شويه د القامبا، عندنا هنايا المعكنوس معكنوس والكرافز، شويه د الكرافز، وعندنا البطاطا وحده كبيره قطعناها طراف صغيره، جوج تخيزو بسيله، جوج دروسه ديال الثوم، عندنا فليفله مقطعه صغيره، وعندنا البطاطا الحلوه. شحال البطاطا؟ وحده وصافي مقطعه عاوتاني. يلا على بالك. هاكا يعقب داكيكم المهم بويروني هاكا قصر زيد قصر ونيتين وثن ثياب مشي مالا قسمة تجمكيني بيرا تحتاج مالا زيد معاود شي لاصوب النظنيت شي حاجات اتقم كوامان اكي غسوان مثلا يازيضان يغسوان وكسوم تسمى يتكزاكس لوغو الماذا قيس نلقى الشين والثياب مشي لان نواتين يتعايش ندور ذا قران كاين ماذا. حبيباتي قال لكم الشيف ديالنا هنا داك البويرو ها قطعو كما كتشوفوا، وبقات له هاد الخضوريه اللي كتكون هذا الربيع الخضر. قال لكم غسلوه ونقيوه وخليوه في الثلاجه، ديروه مع بشي صوبا ولا شي حاجه، المهم تحتاجوه. يلا على بركه الله. انا بسم الله غنبدا الطريقه لنا غنشعل بعدا العافيت عندك شي حاجه الزيت. حنا كنديروا شويه الزويته بلديه دائما بلديه. غنجي تحمى شي حاجه الزيت خليوها تسخن شويه. هاكا زيد حمى شي حاجه الزيت واخا نبدا الطريقه لنا. هذيك سيواني تمشي تحوكان 100 تحوكنا 100 موزامات كرونيش طاب ستات تحوكنا 100. ها هو البسيله كيحكها في الحكاكه. هاكا نبسل المهم بسيختو تحماشي بزاف نبسل. هذا هو عاود فيه الشات خاص تقراني عاود كيف هو جاب الثومه حتى هي عاوتاني كيحكها هنايا مع هذيك البصيله. المهم تيجيش اللي حمام عليا بزاف باش يا خويا شو منين تحمر باش تيجي لا سوبا تقسح. ما تخليوش البصله تحمر بزاف قال لكم. نديرو عليها القنبه بلا العطريه. هذه لاصوب بلا العطريه. هاد لاصوب قال لكم بلا العطريه. ما لازم من العطريه قالوا غني تغيما هنا فيكم كنيو، ولكن لاصوص طرح بلا العطريه. قال لكم الا بغيتو ديروا نتوما العطريه المهم كل واحد وذوقو. هذه كتمشي بلا العطريه. خاصني عاود الزعفران. انا الزعفران مغاسقا معكنوس الكرافس هادو الدراني يسمعوا كانتو تمازيغ تعرف
اسمح ثنا هو رافض 100 مغزى 100 اسني 100 باقي اخويا شي مسكه خصني ندير مع كنوزني شوي هتنجي 2 دقيقه 100 مغزى نخليوها واحد 2 دقائق ونرجعوا عندكم ان شاء الله. زيد على 2 دقائق ني ناقشكم هي منين فات 2 دقائق انتم كتشوفوا باش هذا مباني ترقي الشوميناس 40 ترقي الشوميناس عطات النسمه. هاد الناس دانيتين خاصني بويروني درنا بويرو باقينا هنا خيزو والفليفله والبطاطا الحلوه. خاص نفرغ دانيتين خيزويا 100 مغزارة. المهم تاج نسوبا لا مليح اما لكم تعجب بزاف ان شاء الله ان شاء الله. غنغاليتين بطاطا موغسقان مونياتو بطاطا خاص شي ذا حريت بطاطا وكشو ثانيتين داكشي جنفع ذا مقران خصكم تسلم بان داكشي جنفع ذا مقران بطاطايا داكشي نفعل وتسوى بان شنو نسين شي منايا ولكن زين تبع منايا نسمي اي حاجه من داكس ومونياتو بالنسبه لنا متقسم ايضا رمفاصل دائما لا يستعمل مونياتو لان مونياتو يتساعد بزاف تما يتكسر حريق يتساعد هذيك يكسر حريق بزاف تاج النصيحه ما راكش ما تاكد من النصيحه هي الفتره مواسقا الدكاتره زمين قن خمانيه لكم دقه ونتمنى ان شاء الله غتستافد من سمانايا نستافد كلشي هنا. قال لكم الشيف ديالنا المونياتو يعني البطاطا الحلوه راه فيها فوائد زوينين وبزاف مفيدين. دخلوا اليوتيوب وديروا الاطباء يقولوا لكم زعما شنو فيها الفوائد الالم المفاصل وكل شيء يعني فيها الفوائد بزاف يعني مفيده بزاف. هذه سي طوماطي شعوات وهو يدير شويه صوص طوماط نكون يتشقى من داكس يعني طوماطيش 100 مغزال مغاز غرامية هادشي شي حاجه الملاح هز المليحه دار واحد معلقه صغيره 2 معالق 3 المعالق ماشي كبار معالق صغار يعني معالق بحال نقولوا محرفين جايين محرفين وهما على حسب كني تقاسمهم قالوا تقاسم اذا خصو ولا تقاسم باش تسمى مليح ما استانو ما تنقسم نشي غير معاك فاسن ولكن كاعهم داميه باش تسلموا 3 المعالق الصغار محرفين وعاوتاني كل واحد يذوقوا دوخا د الملحه. هادي صغيرين خاص فرغ بطاطا ني تنكاروت دابا يدير البطاطا هذا سؤال كثير امان هاكا غامان المهم تعمق طاجين حتى ونقالو المهم تعمق حتى ونقالو هي مال كتخسين في ليطرو المهم تعمم الطاجين مي دقيقه من الخضار تعمم حتى وقمم مال الطاجين تمقران شحال من الطاجين تمقران بالمليح تعمم حتى وقمم هي مال شحال عاد تعمر دابا دار نص ليطرو لحقاش هذاك لا الحك اللي عنده بالعبار دابا فيها نص ليطرو د الماء.
شحال زيد كلشي زين. نتحمل الطاجين. والله الطاجين. تقريبا 2 لتر من 2 لتر. شي 2 لتر ونص هيداك. صافي. 2 لتر وزيد المهم تتعمر الطاجين. تقريبا. تتعمر. المهم حتى تمثال كاع ها انتم كتشوفوها حتى الفم. حتى تعمر الطاجين وحتى وقموم باش ملي غتشم حتى تاكل يعمر واحد ديس. هتنجرو خا هتواصل خا ضينس. نخليوها صافي طيب على خاطرها. غاس حتى يزقن ساعات. نصف ساعة. حتى يزقن ساعتي غاس المهم. هاد الجمات هو المهم الماء تفوان من مي غادا نوان حسبتها زي 20 مينوت حتى يزقن ساعات سخسيت. غير بانت لنا الومان زي 20 مينوت وزقن ساعات سخسيت. هاكاي زي عقبض غاكم زيد هو نعمل شي سوبانا ابوتي مورسو هاكا هو المورسو مزيانا غير هاني الشعريه نظام مزيان تني ززات نظام تميها الشعريه نظام ززات نيا حتى ها هي طابتها الصوبه ديالنا راه فيها لي مورسو ماشي مطحونين يعني هيداك لي بوتي مورسو قال لكم الشيف ديالنا غنديروا فيها اياه الشعريه ديالنا الشعريه فديوشات هذوك الرقاق ازقن طاس تي جوج نطاس هو ماشي بزاف جوج نطاس ماشي بزاف نصف الطاسه دي جنت من الدجاج واحد البيضه هي ها حتى هي فهم جاتني نطاس زات 100 ام خدامه 100 تي غتاكسها 100 البيضه هي ها دارها هيدا كامله ومن بعد 100 غرام ابخي هو مع التحريك هانتوما كتشوفوا هلا شوام ها قاموا كاع سوبانا زعلت ما شوام سوبانا ها قتا ها بوتي مورسو ها 100 امو زعلم ها شوم سوبانا ها سوبانا هانتوما كتشوفوا الصوبه ديالنا من بعد ما طابت هي كي كتجي ها بوتي مورسو زاله من بعد ملي غادي تكمل الفداوشني غير 2 دقائق هو سقسي ما سير عافيت صافي الا الفداوشنا النيت فاهم لنا غاس حموت لنا قالك الفديوشات دغيا كيطيبوا كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم قالكم الفديوشات راه دغيا كيطيبوا صافي هانتوما كتشوفوا شوم نتمنى ان شاء الله كون تعجب سوبايا ان شاء الله سوبايا رمشتها نتصمد تكس هرغش فهمنا سوبا قاد المليح نتمنى ان شاء الله لكم تعجب بالصحه والراحه اشي فيديو اللي ان شاء الله وتمشي ان شاء الله ندمان لايك السلام عليكم كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم يلا ما تنساوش اللايك ها هي كي كتجي يلا